السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية في ظل حكم الرئيس الجديد للولايات المتحدة. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحباء، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن التساؤل المهم الذي يطرح من طرف الإخوة والأخوات الذين لديهم ملفات مقدمة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الذين هم مقدمون على تأشيرات للهجرة. التساؤل هو عن هل القرار العائد لترامب هل هو قرار ينهي الهجرة وإيقافها بصفة نهائية؟ نجيب بأن هذا القرار أكيد هو قرار تنفيذي فقط، ممكن أن يظل ساري المفعول لمدة لا يمكن أن نجزم أو نؤكد الفترة التي ممكن أن تتحول فيها القرارات التنفيذية للرئيس ترامب إلى عودة للإجراءات وإصدارات للتأشيرات من جديد، والسماح بدخول المهاجرين إلى الولايات المتحدة، أي العودة إلى وضع الإجراءات السابقة إلى وضعها الطبيعي الذي كان يشتغل عليه سابقا منذ أشهر أو أسابيع سابقة. إذن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية قانونها يظل ساري المفعول ثابت. ممكن للرئيس ترامب أو أيها رئيس أن يقوم بوضع قرارات تنفيذية على أرض الواقع، ويتم تنفيذها بتنسيق مع الجهات المختصة والمعنية بكل ما هو يدخل في صلب قانون الهجرة الأمريكي. ونؤكد بأن وزارة الخارجية الأمريكية ووزارة الأمن القومي الأمريكي كذلك لها كلمتها، وكذلك لا ننسى مصالح الهجرة المعتمدة، سواء مصلحة الهجرة أو مركز الهجرة والمواطنة USS، وكذلك مصلحة الهجرة National Visa Center Embassy. إذن تعليق إصدار التأشيرات المتعلقة بالهجرة للدول المعنية بالأمر هو قرار مؤقت، ونسطر عليه قرار مؤقت لا يمكن الاختلاف عنه من حيث الإجراءات التي هي سارية المفعول والتي تشتغل عليها الجهات المعنية. وأكيد القلق ينتاب بعض المهاجرون عن هل ملفاتهم المقدمة لدى دوائر الهجرة انتهى أمرها، وهل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية توقفت بهذا القرار بشكل نهائي. نؤكد بلا، الهجرة إلى أمريكا وقانونها سيظل معمولا به وسيظل ثابتا، فقط صلاحية الرئيس ترامب ممكن أن تغير بعض الأشياء التي تخص الهجرة، ولكن لا يمكن للرئيس أن يوقف أو يغير قانون الهجرة الذي أكيد له أساسيات يشتغل عليها من أزمان طويلة وسنوات طويلة. وأكيد كل بلد أو دولة لها قانونها الثابت الذي يتعلق بشؤون الهجرة. وللتأكيد لو أن الرئيس ترامب أراد تغيير قانون الهجرة برمته في عهد حكمه السابق قبل حكم جو بايدن للولايات المتحدة الأمريكية لفعل ذلك، ولكن قانون الهجرة الأمريكي لا يسمح له بهذا، لأنه ضروري هناك مراجع سياسية متداخلة في حكم الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد على الكونغرس الأمريكي، لا يمكن لترامب أن يفعل أو يغير قانون عام يشمل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية إلا بموافقة الكونغرس الأمريكي، وهذا للتأكيد. إذن الإجراءات الحالية التي قام بها الرئيس ترامب باتخاذها كقرارات تنفيذية عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي فقط قرارات مؤقتة، وهذا لا يعني بأنه الهجرة تم توقيفها بصفة نهائية، لأنه لا يمكن توقيف الهجرة نهائيا، رغم أن الرئيس أصدر قرارات تعليق إصدار التأشيرات متعلقة أكيد بالهجرة وتوقيفها إلى
يعني إشعار آخر. إذن على كل من هم يهمهم الأمر، ونؤكد على المعنيين بتقديمهم على طلبات الهجرة لأهلهم، وكذلك الذين هم محددة مواعيدهم، وكذلك الذين هم يريدون التقديم على الهجرة، ننصح بعدم أخذ هذه القرارات العائدة لترامب، بأنها ممكن أن تحد من صيرورة مسار ملفاتكم للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ولا داعي للقلق، لأنه قانون الهجرة الأمريكي يظل ثابتا وسيظل كذلك إلى أن يتبين التوقيت الذي ستعود فيه المياه إلى مجاريها، أي تعود كل الإجراءات السابقة إلى وضعها الطبيعي. ونؤكد بأنه كل الإجراءات الحالية التي أكدنا عليها في برامج عبر القناة، والتي تعنى بتعليق الهجرة وإيقاف منح تأشيرات الهجرة ودخول المهاجرين إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هي فقط إجراءات لإعادة النظر والتعديل والتحري والبحث الدقيق عن كل ما يعني المهاجرين المقدمين لأهلهم والمقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك لأجل التحري في الملفات المقدمة لدى مصالح الهجرة، وكذلك لمعرفة الأشخاص المقدم لهم على الهجرة إلى أمريكا، وكذلك لمعرفة الأشخاص المقدم لهم على طلب معاملات لم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هل يستحقون الدخول إلى أمريكا بنعم أو لا. لهذا ننصح جميع المعنيين بالأمر والذين هم قلقون عن وضع ملفاتهم لدى مصالح الهجرة، ننصح لكي تتابعوا كل صغيرة وكبيرة تتعلق بمسار ملفاتكم لدى مصالح الهجرة خطوة بخطوة، وإن لزم الأمر تتواصلوا مع مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية وتسألوا عن مسار ملفاتكم. ولا بأس بالنسبة للإخوة الذين هم محددة مقابلاتهم بالسفارة الأمريكية، ونؤكد على تأشيرات الهجرة، في حالة أن هناك تعطيل أو تأخير ممكن لكم كذلك أن تتواصلوا مع السفارة أو القنصلية في بلدكم الأم، وقانون الهجرة يخول لكم هذا، ليس بالمشكل. كذلك بالنسبة للذين هم قريبون من المواعيد والمقابلات، ممكن إن شاء الله أن تتمموا الإجراءات، وإن شاء الله ممكن أنها ستتم بخير وسلام على حسب المعايير والقوانين الموضوعة لتسليم الفيزا للمعنيين بالأمر، وهذا مؤكد. وللتأكيد من جديد، بالنسبة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية وشؤون المهاجرون على العموم، أكيد قانونه هو معمول به منظم، لا يمكن تجاوز أيها شخص لقانون الهجرة الأمريكي. ولو أن هناك رئيس للولايات المتحدة الأمريكية اسمه ترامب كرئيس لأمريكا، فلا يمكنه أن يوقف الهجرة إلى أمريكا بصفة نهائية، فقط ممكن له وضع بعض القرارات التي سوف نحسبها على قرارات تنفيذية تفاديا لدخول مهاجرون يهددون أمن الولايات المتحدة الأمريكية، وتفاديا لدخول مهاجرون قد يشكلون عبئا ثقيلا عن الاقتصاد الأمريكي. هذه الإجراءات ممكن للرئيس العمل عليها وتنفيذها من طرف الجهات المعنية. وعندما نؤكد على الجهات المعنية نقصد هنا مصالح الهجرة بالولايات المتحدة، وكذلك السفارات أو القنصلية الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية، كذلك لها كلمتها ولها شأنها في العمل على استقبال المواعيد والمقابلات، وأكيد لترتيب الملفات الجاهزة للمقابلة. ثم في حالة أن هذا الشخص الذي قدم على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة، في حالة أنه يستحق التأشيرة ممكن أنه تمنح له، وفي حالة أنه لا يستحق التأشيرة بحكم أكيد قد يعني يطاله القرار الذي قام به ترامب لتعليق إصدار التأشيرات على
المهاجرين الذين هم ينتسبون لدول قد سميناها لكم سابقا عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن في حالة أن المهاجر الذي مقدم على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لا تستوفي فيه الشروط، وكذلك في حالة أن المهاجر الذي هو أصلا مقدم لأهله لا تستوفي فيه الشروط، فهنا الملف ممكن إعادة النظر فيه ويتحروا كل صغيرة وكبيرة. وممكن للمعني ممكن له الحصول على الفيزا، ممكن له أن لا يتحصل عليها، وهذا على حسب الظروف التي تدخل في صلب الملف الخاص بالمعني بيوم الموعد والمقابلة، وكذلك للمعنيين بتقديم ملفاتهم والتي هي لا زالت سارية الدراسة والمعالجة بالولايات المتحدة الأمريكية، وهذا للتأكيد. واعلموا بأنه قانون الهجرة الأمريكي يحترم منظومة الهجرة عامة ولا يظلم أحدا. وكذلك هناك نقطة مهمة نؤكد عليها: الهجرة هي سارية المفعول إلى الولايات المتحدة الأمريكية في ظل مصالح الهجرة ووزارة الخارجية الأمريكية، ولا يمكن توقيفها بصفة نهائية. والتعليق لإصدار التأشيرات للهجرة ليس هو الإيقاف النهائي للهجرة إلى أمريكا. ونفرض أن ترامب ظل رئيسا للولايات المتحدة الأمريكية، فأكيد هنا كلمة لجهات أخرى تدخل في الشأن الداخلي الأمريكي لها كلمتها، وبدون موافقتها لا يمكن أن يوقف الرئيس ترامب الهجرة بصفة نهائية. هذا للتأكيد. وحكم ترامب لا محال هو منتهي فترة محسوبة لسنوات، وممكن لرئيس آخر أن ينتخب لحكم الولايات المتحدة الأمريكية من جديد في السنوات المقبلة. ونتمنى أن تمر إجراءات الإخوة والأخوات بخير وسلام لكي تعود أو يعود مسار الإجراءات بنظام بدون أن يظلم المهاجرون الشرعيون الذين يستحقون أكيد الحصول على التأشيرة بسلام والدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بسلام. واعلموا بأن هذه الإجراءات هي مؤقتة كعودة للمراجعة الشاملة لأجل تنظيم كل ما يعنى بالهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. الذي يستحق الحصول على فيزا هجرة والدخول إلى أمريكا أكيد سوف تمنح له، والذي لا يستحق منحه للتأشيرة والدخول إلى أمريكا أكيد سوف يتعامل معه القانون على حسب القوانين المرسومة والموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، ولا يظلم هنا أحد. ونؤكد هذا القانون يظل صارم، وأكيد الرئيس ترامب هو حاليا ينفذ كل ما قرره على أرض الواقع، وهناك الجهات المختصة والمعنية بالأمر تشتغل على هذا القرار وتم تنفيذه. وإن شاء الله ممكن أننا سنقدم لكم كل ما هو مستجد عما قريب في القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وأدعوكم في حالة أنه يهمكم الأمر أن تعودوا لبرامج قمت بتنزيلها عبر القناة توضيحا لكل ما هو مطروح من طرفكم عن مسار الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية في عهد الرئيس ترامب. سبق لنا أن أكدنا عن القرار الذي تم تنفيذه والمتعلق بتعليق إصدار تأشيرات هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وأكدنا بأن تأشيرات لغير الهجرة هي غير مشمولة بهذا. وهنا سوف نسمي لكم التأشيرات من جديد، مثلا سياحة، زيارة، علاج، دراسة إلى غير ذلك. هذه التأشيرات هي غير مشمولة بهذا القرار، فقط تأشيرات الهجرة كلام شمل عائلي إلى غير ذلك. وهذا للتأكيد. وأتمنى إن شاء الله أن تكونوا في الموعد في برامج قادمة، متمني لكم جميعكم التوفيق. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها
تعليق، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.